السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ عواشة مبروكة. اليوم جيت ندير لكم واحد الفيديو اللي طلبوني عليه بزاف تاع البنات. السر اللي كيخلي الحنة تكون حمراء، احمر غامق رائع. متنساوش تدعموني بلايك واشتراك فضلا وليس امرا. دابا غندوزو المكونات اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه اللي موجودين في اي منزل. نبداو بالكركديه. اوراق الكركديه اللي موجودين عند اي عطار كيعطو واحد اللون احمر جميل. هنا عندنا قطعتين ديال الحامض او الليمون ومعهم شويه تاع القرنفل ضروري من الضروريات في هذه الوصفه. هنا عندنا السكر واتاي، الا ما عندكش اتاي ديري اللي بطون. المهم السكر علاش كنديروه؟ حيتاش كيخلي الحنه ما تقطعش في البرا. دابا غنديرو كاع هاد المكونات في كسرونه. نسيت ما نوريتكم السواك، يمكن لك ما ديريهش الا ما توفرش عندك في البيت، ولكن حتى هو عنده منافع زوينه. دابا غتزيد الماء باش نخليه يغلي. هنا بعد ما غلى غنحتاجوه سخون، ما نخلوش حتى يبرد. هنايا غادي نوريكم الحنه اللي كنستعمل، اللي معروفه الماركه تاع خلاله، كتكون ذهبيه والحنه كتكون خضراء. هنا كنصفي الحنه حيتاش كيكون فيها شي كركبات صغار، وما كنحتاجش باقي ندوزها في الليفه من بعد ما كنخلطها. وهنا زدت معلقه تاع الجوليو ولا 2 معالق، تقدري تستغني عليه. وهنا كنصفي داك الخليط اللي درنا. شوفوا كيفاش ولا اللون تاعو احمر، هو اللي كنخلطوا به الحنه. وهذه هي النتيجه الاخيره. كنخلوه تقريبا شي ساعه هاد المكانه، كنغطيه وكنحطوه في شي بلاصه اللي دافيه ما يوصلهاش البرد وتخليه يطلق، وعاد ديك الساعه تقدري تستعمليه كيجبد. هذا بسبب السكر. ميزه زوينه بالنسبه للنقاشات اللي كيديروا في البرا، باش كترسمي الخط ما كيتقطعش ليك. داكشي علا كنديروا السكر. شوفوا هنايا فاش جيت نحيدها راه باقي عجينه، يعني راه ماشي خليتها حتى نشفات. تبارك الله، شوفوا اللون رائع رائع. الا خليتيها اكثر من هكا راه غادي تعطيك اكثر من هكا. انا ما كانش عندي الوقت وحيدتها. شوفوا اللون كيفاش داير، تبارك الله. كنتمنى تجربوها وتدعوا معايا. هنا غادي نخلي لكم صور وفيديوهات تاع الحنه، نقش هندي وفارسي للاستفاده فقط. وشكرا بزاف للمشاهده، وكنتمنى الدعم تاعكم. شكرا بزاف.